السلام عليكم. عليكم السلام. شلونك حبيبي؟ هلا والله. شلون اسعاركم، زينة لا؟ شنو؟ اسعاركم. إيه، تعال طبعا حلو. ليش؟ تاخذ هديه. تاخذ هدية؟ إيه. مثل ايش رايك حبيبي؟ يعني هيك قطعه على قطعه، على هيك شغلات، ترتيبات. كم سعر هذا؟ 35. ترى بربك شنو 35؟ وايد. شنو؟ وايد. لا، اول 35. كلمة قلت؟ لا، وايد. بيش؟ اكو عندنا اسعار اقل حبيبي. يعني بس ما عندنا شيء شعبي، كله شيء. ادري، يلا عوف هاي السوالف، بيش يعني؟ يعني شنو بس؟ يعني بيش؟ يعني مثلا قصدك يعني بيش السعر؟ نهايته؟ ايه. 36 دينار. اشتري ب 2000؟ سوق العرب 2000 دينار بالعربان. وين شايفك انا؟ ما شايفنا هسه، عوف هاي لا، السوالف، عوف هاي السوالف، هسه بيش؟ نهايته؟ إيه. 30 دولار. لا حبيبي لا. حبيبي، هذا ماركة. لا قلب، عوف هاي السوالف. ماركة دا اقول لك. لا لا لا. شنو يلا؟ قد نهاية السعر؟ 30 دولار. لا، هواي والله. بعد ايش رايك انت؟ اريد هي شغلات ذني على هاي، ايش قد سعره؟ 10 دولار تسوي كاش. 10 دولار؟ اخذ لها مرض حبيبي. 20 دولار يا والله. لا قلبي. انت بين ما تشتري. لا حبيبي والله اشتري، خطيه زعلانة انا وين علي. شايفك؟ ما عوف هسه وين شايف. يلا. بعد. ذني ايش قد اسعارهم؟ شنو شغلات؟ ذني ايش قد هاي اسعارهم؟ 10 دولار. 10 دولار؟ وعندي- سولف لي بالارباع حبيبي. شنو؟ بالارباع يعني الاف انت عراقي. بين ما تشتري. اشتري والله. والله جاي تقلد. والله اشتري والله. لا، هو منين ولد فراز؟ منين؟ جاي من بغداد هناك الطرف، اريد اخذ له شغله. هيك. اي والله اخذ من أخذ بغداد. خطيه هناك اريد اخذ الاشياء دي. بعد شنو؟ هاي ايش قد سعرها؟ سوكي 20 دولار. 20 دولار؟ ليش ما طالع شغلات حلوة وغريبة؟ يلا والله طلع لي شغلات. هاي. اعطيك مثلا، ارهم لك شيء حلو؟ ايه. تنوره قصيرة مثلا؟ لا حبيبي، ما تلبس هيك. جبه اذا عندك بوشيه. لا والله ما عندنا شغلات، يجوز عندكم بغداد ما إيه عندنا. عندنا. طقوا طقوا المعدان والله. هسه عوف وين شايف، لا تلح. اعطيك شيء حلو مرحبا ويا شورت حلو. هاي بيش؟ هاي بيصدق ليش هاي؟ يلا.